هدف سجلته وما زلت تحبه وتتذكره لغاية الآن. والله هو هدف عن الزوراء منتصف الملعب. الهدف اللي على الزوراء من نص الملعب؟ ايه اكيد تفتخر انت يعني بهيك بكان وهيك جول ضد فريق مثل بحجم الزوراء، اكيد تفتخر. زين، الوان، اختاروا لي لون اثنيناتكم.